وسهلا فيكم معنا في حلقة جديدة من برنامج على الهوى سوا، البرنامج الأميز والأروع والأحلى والأنقى بوجود المشاهدين الرائعين اللي عم بيشاهدونا من خلال شاشة طيور الجنة. اليوم مثل ما أنتم شايفين لينو سألتني احنا ترى ملينا، فأنتم ملانين ولا لا؟ ولا ممليين وقتكم صح وعندكم أوقات عم تستثمروها صح في ايام اسبوعكم العاديه. محمد بشار أنا كان عم بيسالني عن ايش كنت تسال عن محمد؟ انا بقول لك انه احنا رحنا كنا في نادي صيفي، وحكينا انه لازم كان حكونا نكون في نادي صيفي، ورحنا النادي الصيفي وروحنا من النادي الصيفي. شو نسوي بعدين؟ هيك؟ شو نسوي؟ يعني انت رحت على النادي ولا ما رحتش؟ لا هلا احنا قلنا لهم روحوا على نادي صيفي. حلو. هلا خلصت الوقت تبعه في نادي صيفي، خلصت هلا. okay. او انه مثلا بتخلص انت على التنتين 3 4 ساعات بعدين شو حتعمل؟ عشان هيك احنا زهقانين. ايش رايك يا عمر؟ احنا عشان هيك زهقانين. غمزتني يعني. عشان تفهم الموضوع. طبعا احنا زي ما قال محمد بشار اذا من دقيقة واحدة بس بداية الحلقة شعرنا حالنا انه ملينا وزهقنا.